السلام عليكم لا فامي، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. ومرحبا بكم في لاشين ديالكم كندا موتيفاسيون فلوق. غادي نجيب لكم معنا دابا لهاد المول باش نشوفوا لي زارتيكل، نشوفوا لي برودوي، نشوفوا البياس، نشوفوا الجديد. بزاف ديال الناس كتبوا لي دي كومونتير، كتبوا لي دي ميساج، يونس ورينا لي فيتمون، ورينا الحوايج، ورينا داكشي كي كونسيرن هادشي ديال لي فيتمون باش نعرفوا شنو كاين. داكشي علاش قلت الاصدقاء يجيبوني لهاد لي زونتروبو، هاد لو بتي مول فيه بزاف ديال لي ماغازان. غادي نخليكم تشوفوا لي ماغازان، غندخل واحد 3 ولا 4. علاش؟ حيت لو ديلي داتونت بزاف مع هاد الكوفيد افيك لا ميزور دو ديستانسياسيون. هادشي علاش لو ديلي داتونت بزاف. سمحوا لي ما نقدروش نشوفوا كلشي، ولكن خليو معاكم عندي لكم واحد المفاجاه. كاينين دي بري خياليه، دي بري ما غاديش تصوروهم. خليكم حتى الاخر وغادي تشوفوا لي بري بيان سور. تحياتي الحاره. وما تنساش بيان سور تهبط دابا دير واحد جيم وتابونا باش لا فامي تكبر ويوصلك ديما الجديد ديالنا. اجواء ديال المول هانتوما كتشوفوا الاصدقاء. هذا كيبيع لي الكلاص اسباس ريستو. وفي هاد المول كاين بزاف ديال لي مارك اللي كيبيعوا هادشي ديال لي فيتمون، كيبيعوا هادشي ديال les t-shirts, les pulls, tout ce qui concerne les vêtements. différentes بيكم تشوفوا معنا هذه البوتيك. غادي تشوفوا معنا هذه البوتيك ديال وديما الموتيفاسيون. ما كاينش الاكتئاب، لي زامي، ديما الحماس ما يخلعوناش. ما نبقاوش في الدار جالسين. بغينا نخرجوكم معنا، ما نشوفش هادشي غير بوحدي، تشوفوا معايا كاملين الاصدقاء، تعيشوا معايا الاجواء. حيا راكم تنتوما هنايا، هادشي اللي كيتسناكم لي زامي. ها هما لي بوتيك. ما جبتش معايا السيبور ديالي، هادشي علاش غادي تسمعوا شويه ديال الريح. مي سي بلي فور كو موا، لي زامي. مي اليوم غادي نشوفوا شنو كاين في البوتيك، غادي نشوفوا شنو كاين في لي بري باش فاش تجيو تكون عندكم اون ايدي، تعرفوا شو سكي سباس ايسي، تعرفوا ديك الساعه شنو هما لي زارتيكلات تقدروا تاخذوا هذاك لو بيدجي ديالكم. وهادشي كامل الاصدقاء الا كنديروه معاكم غير باش تستهلك لا ما تستهلك. فوالا سي لو بوت، تستهلكوا لا ما تستهلكوا. وناخذوا داكشي بيان سور ان بري ريزونابل. على هادو زوين هادو، هادي ديالك يا سيدي، يا بحال هدا يا سيدي، راه هادي انا خصني ناخذ بحال هدا. راه هذا مزيان، هذا تينيز كي خطير تبان. هادي زوينه، هاد السكيتشات هادي رائعه. هادو هما اللي كاين. هادي تا هي 84 دولار. كاين هادي 94 المايك. هادي اديداس شي زوينه، اديداس 94 المايك. هادي تا هي 99. هادي تا هي il est à 119 50%، يعني 60 دولار. هادي شي 60 دولار. 60 دولار شحال مغربي اخويا؟ 60 دولار. نشوف اخويا هذيك هي 500 درهم. هي 500 درهم هادي مغربيه. كاينه هادي تا هي واو رائعه. هادي تا هادي زوينه، ستيل ديال النورث فيس. هما كاينين بزاف لي بري ديالهم. il est à 169. affiché les prix ديالهم.
هاد لي موديل تا هما مافيشي لو بري 159 دولار. كاين اخرى جايه توتي ا 50%. وانتوما كتشوفو في النورث فيس جو هاد الكوبي اللي جايه الى 50%. Alors le prix est raisonnable, donc 119, 50% c'est 60 dollars. 60 dollars plus taxe. هذا هو لو بري. ميم هاد الجاكيطه هادي جايه زوينه طاي ام جاكيطه زوينه. Et le prix ما مافيشيش لو بري. جو بونس هنايا مكاينش لو بري. وي هادي دايرين فيها لو بري ها هي. هادي زوينه تا هي. هي كومبيان؟ هي كومبيان؟ Prix 219, ce qui fait 110 dollars. Les pantalons 74, ce qui fait 75 dollars. C'est quelle taille? XS. On a un XS. XL. XL. XS. XL. Oui. C'est le loin. هنا كتشوفوا معايا مونطو ديفير تقريبا شي 400 دولار. هادو لي مونطو ديفير sont comme ça. On fait كاين 190. Allez. Et là les chemises. Chemise à combien? 99. 50 dollars. Chemise là. $44. On est 22. كاين في لي طاي الكبار. ما كنفاش هادو لقيت هاد الدراري هاد لي بول هاد لي تيشيرت. هانتوما ديما الجديده الاصدقاء. هاي اس بي لي بري زوينين. ها هما هنايا يعني 34 يعني تو باي 50% ديال 34. وكاين هاد الستيل تا هوايا. يلاه صحاب القريعه درب عمر المدينه القديمه باب مراكش معارف مدينه سلفادور. هاد البري ديالو 44 يعني تو باي 20% 50% ديال الفون يعني 22 بلس تاكس. هادو هما لي بول اللي كاينين. ها هما شكيلات بليس هاد القبيات هادو كيما نقول لكم توتي 50%. 400 دولار هوجه ودايرين لها 129. ها هو مونطو ديفير. كاينين هاد الهوجات الاصدقاء. ها هما نورث فيس. هادي راه نسى شي حاجه سميتها ليفير. كتسيبورتي واحد لا طومبيراتور اللي هابطه بزاف. 149 دولار هذه اللي شفنا هنا. 149 دولار. كاينه هذه جايه 129. نوت في 129 دولار. هذه 159.
واش ديال لي زونفون اما لي مونطو ديال لي زونفون دايرين $129 مونطو ولد غادي ينسى ليفير بغينا نشوفوا البري اللي نشوفوا البري اوكي 59 يعني تو بي 5 اي حاجه تشوفوا البري ديالها الاصدقاء الا وكتخلص على 50%. هانتوما شوفوا الله يبارك شوفوا لي هاكشي الكتكوت الصغيور تا هو $69 الكتكوت الصغيور. هانتوما $69 الكتاكيت. هانتوما هاد لونسومبل تا هما نورث فيس سروال 69 القبيه الجاكيت ديالو $54 لونسومبل 69 بلس $54 دوا لونسومبل. كاينين عاوتاني هاد الجاكيت ها هما جاكيت ديال نورث فيس 539 ولكن توجور اون باي 50% ديال الريدكسيون 50% ديال الريدكسيون هادي $119. هي $119 غارسون. هادي الغيون ديال لي غارسون هادي نحتاج فيه الجاكيطات 129 توجور اون باي 50%. جاكيطه غزاله تا هي يا شباب. كاينين هادو تا هما زوينين هما نورث فيس تا هما لي مارك زوينين. هادي تا هي فوالا. هانتوما الاصدقاء كلشي كتخلص عليه 50%. نوريكم هاد الجاكيط جاي 50% يعني 50% ديال 249 ديال 250. فوالا ها هي هادي خطيرة. ا كومبيان ا $89 $89 هي تقريبا تكون عند شي 600 درهم 600 درهم مغربية 600 درهم مع اير ماكس ولكن اوريجينال ماشي اير ماكس ديال الشينوا. اير ماكس دايره $81. البيما هادي تا هي غزاله $59 ها هي. يلا لا فامي يلا كشي شباب. انا نوريكم لي غات مالي تشامبرلاند مالي تشامبرلاند 179. هذا كتحس براسك لابس السباط. هذا كتحس براسك لابس السباط. او كاين هذا وكاين هذا. هذا تا هو مستشيل 119. كاين هاد نايك هادو 89 هادي زوينة. هاهي $87. اديداس il est à 79. هادا الكتاكيت عاوتاني هانتوما 79. اديداس هادي لا كولور زوينه. واش تبانت لكم الاصدقاء؟ تجي معايا كوميرسيال يكون كوميرسيال. هادي هي 94. كاين بان لي نوت فيس عندهم دي بري زوينين صراحه. نوت فيس بارابور اديداس داكشي عندهم زوين. اديداس $55 au lieu de 89. هادو ديال لي زونفون هادو واقيلا ياك ديال لي زونفون هادو. نتوما كتشوفوا هنا كاينه ليكيداسيون في الحوايج ديال لي فام. ليكيداسيون على هاد شي $59. كاين هذا جاي ليكيداسيون اديداس ليكيداسيون $35. هذه ليكيداسيون 75.
en liquidation. هانتوما الرفال هادي شي زوينة روكس زوينة هاد روكس هاهي نديريلها 45 دولار 45 دولار. هادي شي اون ليكيداسيون نايك ديال لي فام 25 دولار 30 نديريلها 25 ماشي 30 ندير 25 دولار ديال لي فام. البالغين شي زوينة ماشي هداك الشي ديال الشينوا شي حاجة اوريجينال هادي ندير 65 65 هادي شي هي نايك إلى 79. كاينين صراحة دي بري ريزونابل لا علاقة باللي بري ديال المغرب. هادي شي هي نايك هاد نايك هادي زوينة هادا إليت تي ار نايك إليت تي ار 79 دولار. هادي شي هي بون بري ليكيداسيون تا هي كاملين ليكيداسيون هما 79 دولار 79 دولار مغربية يعني 79 قول 80 دولار قول غتجيك تقريبا 600 درهم 600 درهم 60,000 فرانك مغربية 60 هاي 60 هادي 65 هادي 45,000 فرانك هادي 9000 ريال 9000 ريال مغربية هي هادو هما كيتلبسو بزاف هادو هاي 39 دولار هادي غتكون شي 5000 ريال 5000 ريال ولكن اوريجينال. شوفو السميله ديالها كي دايره بالغين زوينه هادي بوكس ميموري فود. سباط معجبنيش بوط لي بوط مشيو فامي. حنا دابا كنتسناو حنا دابا في لابوتيك ديال بيما كنتسناو في المغازا. ها هو المغازا هو هذا افيشين 50% ديال لي غابي في 75. قلنا ندخلو نشوفو هاد الهوته هادي وليها راه كيبان لكم اغوش كيبان لكم الصف ديال اديداس. هنا ادروات الصف ديال بيما واغوش كيبان لكم الصف ديال اديداس فين كتشوفوا الناس كيتسناو مع هاد الكوفيد 19 ديكو سي نورمال كلشي كيتسنى كلشي عنده لو ديلي داتونت كلشي خصو يريسبكتي لي ميزور دو ديستانسياسيون مي ا ليكستيريور. فاش كتدخل على الانتيريور صافي كيولي بنادم كلشي كيتجارى كيولي كلشي كيمشي ياخد داكشي اللي علاش داخل لا بوتيك سوا باغي تاخد بونطاج تيشيرت ولا سروال و بيان سبادري. هادشي كامل غادي نوريكم كاع لي زارتيكل. هادشي علاش خليكم معنا راه الكونتوني زوين بزاف ولي بري صراحه صدموني سا نا ريان افوار افيك لو بلاد دي بري ريزونابل. لي ديسبادري كنت كنشريهم في البلاد ب 900 1000 درهم هنايا كنلقاهم ب 600 درهم 650 درهم مغربيه. دونك سي تري انتريسون لي زامي. pull à gomme celui-là à 50% et les 30 dollars 30 dollars celui-là. seulement 30 dollars. نحتاج شهر كاين التشكيلات صراحة بخي انتريسون ديال بيما. هادشي اللي كاين تقريبا بانوا لي هاد لي كولون زوينين بيما هما زوينين. كاين هاد التشكيلات تا هما هما شكل بيما هادي 49 دولار. كاين هادي شي هي 59 اي هادي شي هي 59 دولار. ولكن بيما زوينه بيما قطع. هذا باش كاين هاد الموديل هذا شوف هاد الموديل هاد شوف
85, 74 dollars. Excuse-moi. 75. Il existe encore celle-là. Celle-là aussi à 130, donc 50%. 119. Allez, il a 130 dollars. On a des 130 dollars. 130 dollars, يعني 50%. On paye 65 دولار. 65 دولار يعني 500 درهم. يلا هذه 500 درهم مغربية. يلا شود فوم. واش هذه تاخذ ب 500 درهم المغرب هذه؟ والله لا حطيتها في رجلك بالله. دايرين غابي ديال 50% على كاع لي زارتيكل. ها هو شوفوا هذا الارتيكل هذا شنو هو 50%. شحال داير هذا؟ داير 159 دولار. هذه 159 دولار. هذه 144 دولار. 144 دولار يعني كتخلص لها حتى هي 100 تقريبا 140 50% جايه. هذه خطيره. هذه زوينه حتى هي 99. هذه دايره 99 دولار 100 دولار. هذه 111 دولار. هذه على فم 111 دولار. 111 دولار. هذه 99. 180 dollars, 50% sur les 180 dollars. 50% sur les 180 dollars. كاينه في هاد لي كولور بزاف ديال لي كولور. كاين بزاف ديال لي كولور. هانتوما كتشوفوا بزاف ديال الاشكال. celle-là il a 120 يعني 50% ديال 120 c'est 60 دولار. هذا أصدقاء هاد الشاي 149 يعني 50% sur le 149. غير هو مشكل اذا كتبقى واقف اصاحبي. شوفوا لي 229 صف بزاف 129. بزاف. راه الكوفيد هذا خليوه. اوه هادي جايه زوينه. هادي 99 يعني 50% يعني كتخلص غير الدوزيام بري. خطيره اصدقاء. هادي شنو بالكم فيها؟ واحد القميص اخويا لارج ما عرفتش قال لك ما تخيش لي كابين دي سياره. هادي هي البيض ديالها قداميش مع الكوفيد وداك الشيء. دايره جايه شحال؟ 144 دولار. ما جاتنيش نرجع 50% يعني كتبقى ب 70 دولار 75 دولار. 75 دولار مغربيه تقريبا راه شي 50,000 فرنك تقريبا. بات لي شويه 50,000 فرنك على ماروكان. exclu 109 دولار. هانتوما الاصدقاء شوفوا لي البري ديال لي بول هادو. بول اديداس دايرين تقريبا 29 دولار. نتوما كتشوفوا لي بري سا 29 دولار. كاين بزاف ديال التشكيلات. ها هو الكري هو خطير. كري وي هاد التشكيل تا هو زوين. كاين التشكيلات تا هما زوينين. ها هما بيلاش اون برومو 129 كاين حتى 19 دولار. هذا داير 29 دولار. هما التشكيلات ها هما دي بي زوينين افيك دي بري ريزونابل. لي بري صراحه ريزونابل. لا ريزونابل. ها هو كاين حتى في هاد الشكل. تقدينا الاصدقاء انتم كتشوفوا بعنا وشرينا. خدينا لا مارشانديز. خدينا داكشي اللي خصنا. ها هو البارك انتم كتشوفوا دابا راه ولا خاوي. سالينا دينا لكم. شفتوا لي برودوي شفتوا الاثمنه شحال زوينين. اثمنه رائعه بزاف. اثمنه جد مناسبه. هادشي علاش كنقول لكم الاصدقاء كاين ما يدار. كاين الجديد. كاين اثمنه رائعه. واش السبرديه كدير في المغرب كتاخذها 800 ب 900 درهم كتجي هنايا كتلقاها ب 500 درهم 55 درهم 550 45 الف فرنك. اما 45 450 500 حتى 600 درهم كتاخذ زعما سبادغي واعره. لي كولون لي بول لي شونداي
كتلقى بيل ب 150 درهم اديداس، بيل اوريجينال 15 دولار. 15 دولار كتاخذ بيل اديداس واعر. هنا نتوما كتشوفوا هذوك لي كرافان اللي كيصايبونا الباربيكيو، كيصايبونا الماكله وديما الموتيفاسيون. يلا ما تنساوش دابا تهبطوا لتحت، ديروا لي واحد جيم، تابوناو وتشاركوا باش لا فامي تكبر. مرحبا بكم بيان سور. عندك دابا ودير لايك باش نبقى ديما نبارطاجي الجديد. يلا كنبغيكم بزاف.